Coucou, hey, واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. Alors قبل ما نبداو la vidéo، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. بصحة جيدة. كيما مكتوب sur le titre، c'est une vidéo favoris. تبعوا la vidéo، ما تنساوش ديروا like، تابونيو في la chaîne. منا ولا منا، ما باش من جهة تجي. منا ما تنساوش تابونيو في la chaîne و voilà، كونوا معنا la vidéo. Alors اذا راكم تشوفوا الضوء يتبدل، on est vraiment désolés. الشمس راهي انا تنتولي. العشيه الشمس راهي تتمسخر بينا. نبداو انا راني نبان bronzée وانت كي تباني. شوف، قبل ما نبداو la vidéo. انا déjà اصلا يرحم باباكم، ما تهبلوناش بتاع هادي سمانت وهادي شيان تاع normal كيما موالفين. علاش قلت لكم هاد le point؟ Parce que chaque vidéo اللي نديروها كيف كيف تركزوا غير على le point تاع انتي سمنتي، انتي شينتي، قولي لي واش درتي باش نسمان، قولي لي واش درتي باش نشين. ما عندناش عفسه نديروها ولا نجوزو des périodes وين نسمانو، des périodes وين نشيانو، des périodes وين زعما يتسمان باقي نشيان ولا le contraire. كل خطره كيفاش le corps تاعنا يتبدل، je sais pas، كل واحد كيفاش le corps ديالو. تما s'il vous plaît ما تركزوش على هذاك le point parce que c'est pas important. المهم دوكا نبداو ب les produits soins parce que هما اللي كاين بزاف. Yes، نبدا انا، نبداو bien sûr، نروحو نسيو نديرو par catégorie. في la catégorie soins نبداو ب l'eau micellaire. L'eau micellaire هادي تاع ميكسا، je savais pas بلي عندهم des eaux micellaires. هادي عجبتني، eau micellaire physiologique visage et yeux. انا نحب دائما تاع visage et yeux، purifiante pour peau sensible mixte à grasse، voilà، nettoie، démaquille et purifie. كاين اللي يدير لكم غير démaquillante برك، تما لازم تغسلوا وجهكم وراها. كاين اللي يكتب لكم nettoyante، هادو démaquiller بها، وهي elle est censée être nettoyante، بصح انا je préfère تغسلوا ب un gel nettoyant وراها. Quand même. عجبتني، elle est bien، 400 millilitres، le prix تاعها نحطوه لكم لتحت. عجبتني، ما تخليش هذاك ال résidu هذاك ال bizarre، على بها عجبتني. عجبتنا تاني، نستعملها مع هادوما. عباكم بلي ما وليناش نستعملوا les cotons، حنايا نستعملوا les واش نسموها؟ استنى، واش مكتوب؟ Face puff، واش مكتوب؟ Facial puff. Facial puff. Puff معناتها هادو pouf. Pouf جايه هكايا كشغل سربيته هكا صغيره، نديرو فيهم شويه l'eau micellaire ونمسحو بها كامل وجهنا. نغسل بها تاني كيما ما ندير les masques، نمسح بها les masques ولا n'importe quelle حاجه. L'essentiel نستعملها، كي نكمل نستعملها واش ندير؟ نحكم صابون حجره، نغسلها هكايا، نشللها bien، نحلها كاع ال produit هذاك لو فيها ونحطها تنشف. Une fois par semaine نحطها في شويه ماء ونزيد لها شويه خل باش تنيطوايا bien. Voilà، وكي هادوما، bon، هادوما شريناهم حنا في un pack عند la boutique Be Flower في رويبه، يجو هكا deux packs، un pack فيه زوج وكاين وحده كبيره تجي هكا. هذه مازال ما استعملناهاش. هذيك وحده. هذه وحده اللي تاعي، هذه وحده هكا، شوفي قيس وجهي، وحده وحده. Alors احنا قلنا نبداو بهادو نسيوهم parce que يجو زوج ومن بعد نشوفو اذا عجبونا، et vu que عجبونا واقيلا نزيد نعاود نشري وحده هكا. نقعدو في les produits soins، نهضروا على un masque. هذا c'est le masque détox de chez la marque Neutrogena. C'est un masque à base d'argile. Masque d'argile. Un masque basique, mais pour les peaux grasses, mais pour les peaux mixtes. هو مكتوب tout type de peau et je pense qu'il dit bien pour les peaux sèches. Ça. اه déjà فتيني في la revue. Parce que كي نتفكر يعجبني، كنتحمس. En fait هذا كي استعملته انا شريناه beaucoup plus parce que فيه l'acide glycolique. L'acide glycolique مقشر ويعاون باش la peau تاعنا تكون يعاود يولي لنا l'éclat et tout في la peau. داخل في les AHA كيما فهمتكم في la vidéo تاع The Ordinary. تبعوا الدرس مليح. قلت لكم هذا الماسك استعملته، le truc اللي عجبني فيه c'est déjà غير ما غير شوفوا، dès la première utilisation تشوفوا une différence. La peau تاعي ولات هكا fraîche، ولات هايله. Déjà فيه un effet هكا، شتو كي تغسلوا ب Head and Shoulders؟ اه، شتو كي تاع النعناع. قلت لهم في انستغرام. هذيك تاع Head and Shoulders تاع النعناع، كي تغسلوا به تحسوا شعركم هكا هكا الهواء يضرب، c'est le même effet. منتعش. هذا درتو، هذا هايل تستعملوه الصباح. علاش؟ Parce que يفطنكم هكايا و la peau تاعكم حاله، و même كي تخرجوا. درتو وخرجت برا كي كنا نديرو formation esthétique. كي كنا نديرو في formation esthétique دارت لي نسمه هدايا وخرجت بها. Après عمبكم j'ai passé une très longue journée، بعد درتهولي ريحت والهواء يضرب فيا وانا نحس هكا وجهي منتعش. نشوف اجي سونتي تقول لي نسمه وجهي نحسها وجهي راهو حاله حاله. كان يبان هكا. Bon, c'est un masque ماشي يدير des miracles في وجهكم, mais c'est bien d'avoir هاد le type de masque تاع من داك هكا يعاونوا la peau, يعاودوا يعطيو هكا ينعش la peau شويه. مور le هذه ولا راح تخلص لوني, ما عجبنيش الحال. مور le masque ندوزو لل toner. هذا ال toner de chez Bioderma. انا Bioderma savais pas بلي عندهم des toners. ما باش est-ce que هضرت لكم عليه هنا ولا لا لا, mais هضرت عليه في الانستغرام تاعي وقلت لكم نستعملوا بزاف صباح. انا عندي une routine تاع صباح, morning routine très simple. في الليل ندير les masques وهادو العفايس, sinon صباح نغسل وجهي بالماء ونستعمل une eau tonifiante, tonifiante hydratante. كي ديروها تحسوا la peau تاعكم تحسوها ريحت, تحسوها bien. Après كي تدوروا من اللور تلقاو في les ingrédients, le cinquième ingrédient, c'est la niacinamide. كيما قلت لكم في la vidéo تاع The Ordinary, la niacinamide, c'est la vitamine B3, تعاون باش تكالمي les irritations, تهبط l'inflammation, تهبط les rougeurs. على بها عجبتني هذا. قاعده نقول oh, c'est bizarre, parce que انا ما نحبش ندير بزاف عفايس هكا juste ما هكا في وجهي نقول حيدير لي des miracles, mais en fait هذا عجبني, il est apaisant, il est tonifiant و يكالمي les rougeurs, il est juste magnifique. كيفاش ديريها؟ ما نستعملش les cotons هنا, eco-friendly. بالكو ندير في يدي هكا entre mes mains, après je tapote, حطه لي, je tapote هكا في mon visage, نخليها تنشف شويه ولا نروح لها هكا. من بعد ندوز le sérum ولا la crème hydratante. قلت لكم ندوزو le sérum. Pour le sérum عندنا شحال عندنا حنا نسيو فيه؟ تقدر تقولوا un mois شويه. قريب un mois, oui. شريناه مع بي فلاور كيما شرينا ال puffs هادوك تاع Natura Siberica, مكتوب régulateur pores affiné for oily and combination skin, يعني pour une peau mixte mixte à grasse. واش يدير هذا؟ قالك زعما يعاون باش يغوسيري les pores et tout. شفتي انت une différence على les pores؟ انا les pores ما يديرونجيونيش, on peut pas changer la texture تاع la peau تاعنا. Voilà. ماشي عفسه اللي ديرونجيني, ماشي عفسه اللي حنعالجوها ب un sérum. J'ai remarqué كي درتو, après un bon moment remarquيت بلي la peau تاعي بلي عندها le même effet كي ندير la vitamine C. قلت وانا حبست le sérum تاع la vitamine C, ما عاودش نديرو. D'après واش قالك فيها et tout, فيهم واحد la plante اسمها Sophora japonica. كي حوستيتو كيما مكتوب هنايا قال فيها la vitamine B. المهم فيها بزاف عفايس ملاح, voilà, يكالمي les irritations, فيه بزاف les antioxydants. على بها بان لي عنده le même effet تاع le sérum تاع la vitamine C تاعي, parce que في زوج c'est des فيهم des antioxydants يعاونوا باش يفتحوا la peau, يفتحوا ماشي زعما يبيضوا, يفتحوا لك la peau, يعاونوا باش les cicatrices يهبطوا, ما عرفتش ينحيهم 100%. ثاني il est hydratant. Franchement عجبني. كي نهضر لكم على un sérum, شوفوا انا نحب une routine soin très simple, ما نحبش العفايس زياده. زعما كي نزيد عفسه في la routine soin عرفوا باللي شفتها efficace وشفت باللي vraiment دير un truc, ماشي juste نحطها في باش نحطها دوك, فهمتي؟ Et franchement عجبني, il est bien و je compte essayer d'autres produits. اذا نتوما سيتو des produits ما عند la marque هادي قولوا لي, crème hydratante, des trucs هكايا. دوكا ندوزو les produits capillaires. هادو ما هضرنا لكم عليهم déjà, en fait ماشي هادو exactement, هادو هضرنا لكم déjà على les shampoings تاع la marque Tresemmé تاع la noix de coco. صافي العام اللي فات شكون على هذا وشنو؟ ماشي العام اللي فات, هذا تاع macadamia oil و wheat protein, تاع l'huile de macadamia و wheat وشنو قمح, c'est ça, القمح, القمح, voilà. Alors قلت لكم بلي نحبوهم حنا les shampoings تاع هاد la marque et حبيت نعاود نولي لهم tout simplement parce que كي كنت نستعملهم شعري كان bien, نحس خفيف, hydraté, كان en bonne santé, كان bien. Alors كي رحت نحوس ما لقيتش تاع la noix de coco, قلت يا نسي هذا Botanika. هذايا هذا pour les cheveux damage recovery for visibly healthy and shiny hair, pour les cheveux endommagés, هكا cheveux secs نقدروا نقولوا ولا يعاود يرجع la brillance, hydrater les cheveux. و j'ai vu la différence. Même مش كنا نستعملوه من قبل, ما باليش, المهم كنا على باليش نسيت. اللي كنا نستعملوه مع par rapport كي بدلت حسيت شعري هكا يفرفر هكا bien, حسيتو شو تحسوه bien, تحسوه healthy. انا نحبهم نحبهم. ومن بعد وريحه هايله, ريحه super bien. هاد الخطره j'ai acheté l'après-shampoing. انا je suis pas une personne اللي نستعمل les après-shampoings, c'est très rare وين نستعملهم, ما كنتش نستعملهم, mais هاد الخطره قلت كي شريت الشامبوان نشري معاه l'après-shampoing ونسيي. علاش؟ كنت نستعمل بزاف les masques وما قلت بالك نقص شويه يتقل لي شعري كي نحب يكون bouclé et tout, au moins je peux le coiffer plus facilement. سييت l'après-shampoing وعجبني تاني، نحس شعري ما حسيتلوش تقال، ما حسيتلوش هبط لي، parce que انا عندي les cheveux ondulés. وكي ديري زعما غير هكا في la longueur ولا ديري من فوق؟ واش ندير هنايا هكايا هكا. ومن بعد واش قاعد ندير شوية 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 منا هنا برك، parce que هنا يحب شعري يحب يتفريزا لي من داك les boucles كاملين يجوا شابين منا، ومن بعد هنا يحب يتفريزا لي، je sais pas pourquoi. المهم normal. انا قلت لكم عجبني le shampoing، l'après-shampoing، وشرينا واحد حي خلاص، شرينا واحد énorme. نقعدوا في les produits soins وحنكملوا les produits soins، ما قعدش بزاف. نروحوا les déodorants et déodorant parfum. Voilà، نبداو ب les déodorants. Déodorant كان هذا تاع ميكسا. هذا تاع ميكسا، هذا اهضر عليه انتيا. اي en fait واش قلتي لي علاه عجبك انت هذا؟ هذا juste magnifique. شوفوا، anti-irritation، apaisant، sensitive comfort. كاين plusieurs en fait، هادو ما تاع ميكسا جدد هادو. انا عجبني هذا. كاين plusieurs، هذا c'est le sensitive comfort. C'est le troisième. Apaisant، كاين anti après rasage، bon انا نوتيليزي la cire تما، وكاين pour peau rasée، وكاين عفسه هكا. L'essentiel مكتوب anti-irritation، il est trop bien، zéro alcool، هايل هايل هايل. واش نقول لكم، نحس la peau تاعي نحس مريحه. Apaisée، مريحه، hydratée، ما نحسهاش. ما يريحش بزاف، نحب هذوك اللي يريحوا. هذيك الريحة صافي. الريحة ندير. بارفان. هادو ندير. ماشي في les aisselles ثاني. عندي كاين زوج، وانت واش عندك comme favori؟ عندي هذا. انا ثاني عندي هذا. لا لا، بصح هذا انا ما نديروش في لا لا، قلت كي نحب نريح ندير parfum، parfum ماشي تخلطوش. Le déodorant نديرو في les aisselles، les parfums نديرهم كيما نديرو parfum normal. هادو برك جايين en format de spray، ماشي هادو سبراي، كيفاش يسمو ولا différence؟ بس ما في فمي. هادو ما c'est les déo parfum تاع la marque لايكي. كاين هذا c'est le لايكي روج، نسمع عجبها حتى bon فات كان تاعي من بعد داتهولي. بس هي ديرو، وانا عجبني بودغ. عجبوني كي يطلعوا. هذا ثاني عجبني، mais poudre عجبني هذا نستعملو beaucoup plus après la douche ولا، parce que poudre الريحة هذيك تاع la poudre كان عجبتني انا personnellement، عجبتني. هذا تعجبني فيك تجي good. ما نستعملوش في les aisselles، نستعملو sur le corps ولا هكا فوق الحوايج. كيما نديرو les parfums. اه، ماشي في les aisselles. C'est pas un déodorant، c'est un parfum déo. En plus شحال فيهم؟ فيه 200 مليلتر ويديروا 40000، ils sont pas chers. و voilà، عجبوني. كاين واحد اخرين مازال ما سيناهمش، mais pour le moment هاد زوج سيناهم و ils sont vraiment vraiment bien. هذا جاي حلو هكا، جاي حلو، وهذا جاي قلت لكم يريح الريحة تاع la poudre. Voilà، دوكا ندوزو la catégorie make-up. بزاف دوكا. دنينا شوية الضوء، الشمس. Catégorie make-up، alors قلت لكم le premier produit اللي طاح لي دوكا وقريب تكسر c'est le fond de teint Perfect Coverage Foundation 12 heures de chez la marque Flormar. En fait كاع les produits اللي نحط لكم عليهم تاع la marque Flormar. علاش؟ Parce que الشهر اللي فات هذا كنا نسيو في les produits تاعهم، parce que تعاودت لونسات la marque، قلت لكم déjà في une vidéo، et كنا نسيو في les produits تاعهم et tout، وعجبوني. قلت لكم كي تعجبني حاجة انا نلصق فيها، وعاودت شغل عاودت ديكوفريت عفايس كنت نحبهم، وكاين عفايس ديكوفريتهم جدد. Le premier truc اللي كنت نعرفو بصح jamais سيتو عليا c'est le fond de teint هدايا. انا سيتو، عجبني. Oui، هذا en fait سيتو كي خدمت معاهم، j'ai maquillé des gens et tout، استعملتو عليهم وعجبني l'effet تاعو، mais jamais سيتو فيا. عجبني هاد الخطرة سيتو، il est trop bien. علاش عجبك؟ عجبني parce qu'il est couvrant، la couleur تاعو انا عندي اللي نستعمل le 102 soft beige، il est ma teinte. La couvrance تاعو elle est moyenne حتى full coverage. انا ندير شوية تما نقدر نرجعو full coverage، كيما اليوم راني دايرته هو. Oui، راني نديرو غير هو، راني نديرو غير هو، نديرو كي نحب full coverage ونديرو كي نحب une couvrance légère. قلت لكم plusieurs fois بلي حنا on contrôle le produit، ماشي هو اللي contrôle. تما كي ندير شوية كي نحب une couvrance moyenne ندير شوية ونمشيه، كي نحب un peu plus de couvrance قلت لكم je tapote هكا باش تجيني plus de couvrance. Sinon عجبني l'effet تاعو، جاي naturel، رايح شوية لل mat، il est pas mat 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 هذاك. جاي velvety شويه. هذاك عنده un effet très très beau et تقدروا ما تفكسيوش. يخرج على tout type de peau je pense، parce que ماشي gras وماشي mat، جاي في الوسط. جاي في الوسط. L'effet تاعو naturel عجبني ويشد super bien durant la journée. استعملته في النهار normal واستعملته في des événements، شد لي super bien. Good. وانا mon fond de teint préféré تاع هاد la période، ça fait un bon moment انا ندير فيه le Dream Urban Cover تاع Maybelline. دوك نوريكم كيفاش جاي. كيما قلت لكم، Dream Urban Cover تاع Maybelline فيه SPF 50. شوفوا، هذا هو اللي درتو دوكا، على بالي نبان شوية bronzée على بسمه. La teinte 128 Warm Nude، Warm Nude جاي دافي عليا. انا ندير beige nude عفايس هكا، bon مش medium beige. ما نعرفش les teintes تاعهم الاخرين. Maybelline medium beige. Medium beige ولا، المهم ما نديرش warm. هذا جاي دافي بزاف عليا، bon شوية ماشي بزاف au point تاعي يتبدلني complet، mais comme راني نبان le teint تاعي يبان دافي par rapport le teint تاعها، c'est parce que ال fond de teint هكا، puisque عندي بان نستعملوه، mais ما نهضروا على la couleur، نهضروا على la texture. La texture تاعو جاية خفيفه. نحب انايا هكا les fonds de teint يجي خفاف، شنو نقول لكم، ما يكوفريش بزاف. دوك ما يعجبكمش كي نقول لكم ما يكوفريش بزاف. En fait عنده une couvrance moyenne، جاي effet naturel، جاي fond de teint passe-partout. تقدروا ديروه كل يوم الخدمه، تقدروا ديروه عندكم un truc important، تقدروا ديروه، bon puisque فيه SPF، فيه protection solaire، معناتها ما نقدروش نديروه في les occasions parce que راح يعاود يفلاش باك، يعاود يرجع لكم. ديروش في ديروش. Sinon, c'est un très très bon fond de teint. Je pense que j'aurai tout type de peau. Parce que كيف كيف كيما l'autre ماشي mat، ماشي، انا ما نحبش les fonds de teint. La texture تاعو elle est plus légère على هذا تاع Flormar. جاي liquide، هذا جاي liquide. Il est juste magnifique. انا عجبني. Voilà, c'est un très très bon fond de teint pour les gens اللي يحبوا l'effet اللي نحبوا انا، tout ce qui est naturel وخفيف، mais ça couvre mais pas trop. كيما موالفه تماكيي. كيما موالفه ماكيي، الماكياج تاعي. Voilà، نكملوا مع les produits teint، vu سماحة هضرنا على les rouges à lèvres دوكا. Un autre produit، وهذا c'est une nouveauté، c'est le contour stick تاع la marque Flormar. هذا mon favori، انا like. انت ثاني عجبك، c'est le contour stick. انا نحب les produits هكا stick، crème liquide، j'adore. علاش عجبني؟ Parce que en général، شوفوا، هي d'habitude ما نحبش les produits اللي جايين هكا بزاف بزاف بزاف، parce que يجيو شوية ناشفين بزاف. هذا ماشي ناشف، هذا جاي يزلق، يزلق bien، بصح ماشي يزلق au point وين كي تستومبي يتنحى. يزلق زبده، ماشي كي au point وين كي تستومبي يتنحى، parce que كاين des contour stick كي غير ديري تقولي oh waouh pigmenté، انت تبداي تستومبي وكل ما تستومبي هو راهو يروح، ماشي راهو bien يدخل في la peau et tout، راهو يروح كامل. هذا non، هذا ندير juste شويه. اليوم راني دايراتو، راني نستعمل فيه، مانيش نستعمل un bronzer poudre، راني نستعمل هذا le bronzer هذا en stick. Vraiment عجبني، ندير شوية ونستومبيه bien، يجي super beau rendu. كاع خفيف وجاي يتبلند عليه ليه. La couleur تاعو، شوفوا، ما دافي بزاف ما بارد بزاف، au point تاع جاي entre ال bronzer et contour، جاي entre les deux. تما تقدروا تستعملوه comme 2 in 1. Voilà. Pour les derniers produits, c'est des rouges à lèvres. Les rouges à lèvres Silk Matte Liquid Lipstick تاع Flormar. هذا c'est mon favori فيهم كاع. كاين le rouge، وراه كاين الروج مازال ما سيتوش، كاين un rouge مازال ما سيتوش، وراه ال numéro تاعو هذا Autumn Timber، نحط لكم اسمه تحت bien sûr. قلت لكم هذا la couleur تاع everyday اللي كاع نديروها normal، جاية rosée، باش est-ce que يتبان لكم ولا لا لا. درتي هذاك النهار، قلت لك واش كي دايرة ما حبيتش تقولي. سقسوني، à chaque fois نديرو في انستغرام يسقسوني شنو شنو شنو، و à chaque fois نوريهم، و à chaque fois يقولوا لي شنو شنو شنو. الله نكتب لكم اسمه تحت. Couleur grave شابه، تخرج على tout le monde. Tout le monde، voilà. Le deuxième كنت حندير هذا اليوم، قلت يا نسمه بدلي شويه، ما قامت ديري في ال rose، eh ben درت هذا، درت le marron هذا اللي درتو دوكا. ال pinceau تاعو جاي très petit ويحكم la matière، وين ما تقدروش غير تدخلوا وتخرجوا في ال produit، تستعملوه une seule fois. جاي opaque، كديروا هكا ما فيهش هذاك l'effet collant، هذاك نكره انا هذاك l'effet في les rouges، على les rouges à lèvres mat، et franchement عجبوني. وهذا اللي خفيف، لو كان تعاودي ديري normal. ها كي نديرو جوغ هايل، عجبوني، خفاف وشابين و opaque ويشدوا bien، voilà. المهم هكا نكونوا كملنا la vidéo favoris. J'espère تكون، ان شاء الله تكون عجبتكم، et voilà، نكتب لكم كامل les détails تحتها en barre d'informations، les produits اسمهم، la référence، كلش تلقاوها لتحتها. Et pour les prix، كاين اللي حتلقاهم، كاين اللي ما حتلقاهمش، اللي ما على بالناش، وكاين des produits qu'on a reçus، وكاين des produits اللي حنا شريناهم، وكاين des produits شريناهم حنا ونسينا ال prix تاعهم، الله غالب. هذا كاع تسمى. متلفين حنايا تسمى. Voilà، à chaque fois تقولوا لنا علاش ما تكتبولناش les prix، علاش ما تكتبولناش les prix. Et bien sûr هذه هي. اذا عندكم نتوما un produit favori قولوا. لنا في les commentaires، قولوا لنا ولا كاش marque ولا عفسه هكايا intéressante شاركوها معنا. كاش حاجة عجبتكم راكم حابين نسيوها قولوا لنا. تهلاو في روحكم ونتلاقاو في la prochaine vidéo. Bye bye.